Salam alaikum. Donc, من بعد la vidéo الأولى إذا هيتم ديال comment gagner de l'argent sur internet avec le site Linkbox. اليوم غنوريكم une deuxième méthode comment gagner de l'argent. هاد la deuxième méthode تفاهمنا أنا وهيتم أنها c'est une méthode plus efficace que la première. quoique la première حتى هي مزيانة وسهل منها وما فيهاش بزاف ديال الخدمة. يعني هو خصكم تكملوا فيها إلا بغيتو دي ريزولتا. دونك برومييرمون غادي نكرييو لو كونت ديالنا فين غادي ترونسفيريو لينا الفلوس. أول حاجة غادي نديرو هي هادي. دونك انا جو في vous proposer بايزا حيت هي اللي كنستعمل بيرسونيلمون. داك النهار هيثم قال لكم باي بال سي لا ميم شوز، عندكم لو شوا ديروا بايزا او لا باي بال. دونك بايزا سي كوا؟ بايزا سي اون بحال قلتي ان كونت بانكير سور انترنت، تما فين يبداو يدوزو لكم فلوس تاع تربحوا بلا ميثود اللي غادي نوريوكم. دونك هنايا باغ اكزومبل ندير لا لونغ فرونسي انسكريبسيون. هنايا كديروا كونت بيرسونيل بلا ما ديروا ديبيتون لا افير. دونك بيرسونيل شوازير وكتعمروا لي زانفورماسيون اللي عطاكم هنايا، دي زانفورماسيون عاديين بحال اللي تكريو ان كونت فيسبوك ولا ان كونت هوت ميل. دونك كاين غير السميه، الكنيه، لادريس، لا فيل اكسيتيرا، لا دات دو نيسونس. كتفاليديو كيدوز لكم انا ما غاديش يدوز ليا باسكو ما عمرت والو. من بعد كيوصلكم ان ميل في لابواط ديالكم اللي عطيتوهم، كتفاليديو هذاك لو ميل وكيتحل لكم ان كونت بايزا فين يتبداو ترونسفيرو لكم الفلوس. ما علينا. الوغ دابا ندوزو لا ميثود. لا ميثود هاد لو ليان هو نيو بوكس، لو ليان ديالو كاين لتحت، غتلقاوه في الديسكريبسيون لتحت، راه حاطو لكم ليان ديريكت. دونك كتكليكيو فيه غتفتحوا في هاد لاباج هادي. الوغ غادي ديرو سانسكرير. سانسكرير هنايا ديرو نون دوتيليزاتور، ديرو السميه ديال لو نون دوتيليزاتور اللي بغيتو، المود باس، كونفيرماسيون دو مود باس، ايميل، الكوريي بايزا باي بال. هنايا غادي ديرو داك لادريس ايميل اللي دخلتو في بايزا اولا في باي بال. هنا فين يبداو يدوزو لكم فلوس. دونك لادريس ايميل اللي عطيتو في بايزا اولا في باي بال غتدخلوها هنايا. لو ريفيرون خليوها خاويه. اني دو نيسونس، هنايا كديروا اون اني دو نيسونس اللي تكون اكثر من 18 ans. داكوغ. هاد لاني دو نيسونس الله يرضي عليكم الا ما عقلوا عليها، حيت الا نسيتو عليها نهار كتلفوا المود باس ولا كتلفوا النون ديوتيليزاتور راه كيعاودوا يطلبوها منكم. الا نسيتو عليها راه هزكم الماء في الكونت. دونك ديروا اون ادريس دو نيسونس تكون اكثر من زعما تكون بحال زعما تكون اكثر من 18 عام، واخا تكون غالطه نيه هانيه. هذا هو عقلوا عليها مزيان. الوغ كود دو فيريفيكاسيون كتعاودو طابيو هاد لو كود. كديرو جو ديكلار افوار لو كومبري اكسبتي لي كونديسيون دوتيليزاسيون وكديرو كونتينيي. دونك بيان سور انا ما درت والو، ما عمرت والو، ما غاديش يدوز. بون انا ديجا كريت ان كونت. درنا واحد لو كونت خاوي البارح جوست بور لا ديمونستراسيون، فيه السميه ديال لاشين نيت. بور لو مود باس سكوندير خليه خاوي، حتى في الانسكريبسيون راه يطلبوا منكم ان مود باس سكوندير، دونك خليه خاوي. وهنايا عاوتاني دونك ديروا المود باس ديالكم عادي، انفويي. وغادي تكونيكطاو هنايا. دونك لو كونط هو كيف ما كتلاحظوا هو مازال خاوي، فيه ما فيه والو تقريبا. تكريا يلاه البارح. و غادي نقول لكم دابا كيفاش لا ميثود كيخدم هاد لو سيت. دونك هاد لو سيت سي كوا؟ هاد لو سيت هذا تينتمي لا كاتيجوري تاع لي سيت اللي كيتسموا لي سيت بي تي سي، بايد تو كليك. دونك هاد لو سيت كيعطيكم دي بوبليسيتي كتكليكيو فيهم، وملي كتكليكيو في دوك لي بوبليسيتي كيدوزو لكم فلوس. الوغ اول حاجه غديروا تمشيو لفوار بوبليسيتي. دونك كديروا فوار بوبليسيتي هنايا، كيبانوا لكم لي بوبليسيتي هنايا. ها هما كل بوبليسيتي عندها الثمن ديالها. باغ اكزومبل هادي ها الثمن ديالها، هادي ها الثمن ديالها، اكسيتيرا اكسيتيرا. الا كليتي فيهم كاملين بيان سور غيدوزو لك كاع الفلوس اللي في هاد لي بوبليسيتي. الوغ نديرو ديمونستراسيون. هنايا عقلوا على لو كونت شحال فيه 0.005 دولار، ماشي بزاف. ومن بعد غير تبعوا معايا، سيروا معايا دقه دقه. دونك كنكليكيو هنا، يقول لك كليكي سور لو بوين روج. هنايا جوست باش يتاكدوا انه ماشي ان لوجيسيال اللي تيكليكي، بلا راك انت. دونك كتكليكي على لو بوين روج، غتبان عندك اون بوبليسيتي. او ديزولي هاد لا بوبليسيتي كانت فيها شويه تاع الموسيقى، ما قدرتش نهضر. بون نعاودو نكليكيو على اون بوبليسيتي وحده اخرى. بون نديرو هادي، كليكي سور لو بوين روج. دونك كتبان عندكم بوبليسيتي، كتسناو هاد لا بار جون تعمر.
دابا راه كيدوزو الفلوس، طق صافي كتبان عندكم بوبليسيتي فاليدي، صافي دازو لكم فلوس فيرمي. شحال دابا دوزنا دو بوبليسيتي وكانت عندنا 0.05. ها هي مازال كاينه، غادي ديرو غير فريشير ولا ديرو بحال هكا، ديرو ترجعوا لهنايا الكونت ديالكم، ها هي رجعات 0.07. وكتبان في بلاصه كديروا اكtualiser ولا كديروا زعما كترجعوا لسميتو عاد كتبان ها هي 0.07. alors دابا نوريكم واحد لا ميثود بلا ما تبقاو كل مره تجيو لاباج تقلبوا واش كاينه بوبليسيتي ولا لا. غتكونوا مكونيكتين مع راساتكم في فيسبوك ولا في ام اس ان ولا المهم كونيكتين، وغادي تبان عندكم واحد لاليرت. ها هي هنايا، دونك كدير هنايا كتانستاليو هاد اليرت، كتختاروا النافيغاتور. انا عندي كروم باغ اكزومبل، غنختارو كندير اجوتي. ها هي دابا هاد ليكستونسيون تاجوتات. دابا بلا ما نبقى في هاد السيت هذا، نكون في لو كونت في ان اوتر سيت ولا سميتو، فاش تجي اون بوبليسيتي غتبان عندنا نوتيفيكاسيون. داكوغ، الوغ غتقولوا لي بصح قليله شويه هذيك التامه تاع لي بوبليسيتي ولا سميتو. اولا كاين لي بوبليسيتي كيجيو بزاف، داكوغ، دونك كل نهار تلقاو عندكم دي بوبليسيتي ويبقاو كيجيو بزاف. ثانيا هاد لا بارتي هادي ديال لا فيديو سي جوست لا بروميير بارتي، غتبقاو تخدموا هكا حتى توصلوا ل 5 دولار. ملي توصلوا 5 دولار تما تولي هضره اخرى، تما نوريكم واحد لا ميثود كيفاش تخدموا هاد لي فيول. هاد لي فيول الساعه بلا ما تقيسوهم وبلا ما يمشي شي واحد يعمر لك، حتى في نيوبوكس تقدر تعمر لو كونت تاعك بفلوسك بلا ما يديرها شي واحد، بلا ما يعمر شي واحد لو كونت ديالو. انا من بعد غادي نوريكم كيفاش من دوك فلوس نيت اللي جمعتو كيفاش تقدروا تخدموهم بور غاني اونكور بلوس دارجون. دونك اللي عنده شي سؤال سميتو راه كنجاوبوا على لي كيستيون ديالكم. دونك صيفطوا لنا ان ايميل او ديروا ان كومونتير، غنقراو كاريمون تو لي كومونتير. ونتمنى انه هاد لا ميثود غادي تكون فاتكم، و على بروشين فيديو اللي غنوريكم كومون utiliser les filles pour gagner encore plus d'argent. Allez, bonne chance à tous. Salam alaikum.